قوله تعالى: وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير. فيه عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال: حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا علي قال: حدثنا سفيان قال: حدثنا يحيى بن سعيد سمعت عبيد بن حنين قال: سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنه يقول: أردت أن أسأل عمر فقلت: يا أمير المؤمنين، من المرأتان اللتان تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فما أتممت كلامي حتى قال عائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهما: باب قوله تعالى: إن تتوبا إلى الله فقد سقت قلوبكما سغوت وأسغيت ملت لتصغى لتميلا. باب وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك زهير عور تظاهرون تعبرون. وقال مجاهد: قوا أنفسكم أهليكم بتقوى الله وأدبوهم. وبه قال: حدثنا الحميدي قال: حدثنا سفيان قال: حدثنا يحيى بن سعيد قال: سمعت عبيد الله بن حنين قال: سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنه انه يقول: كنت اريد ان اسال عمر عن المرأتين اللتين تظاهرتا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمكثت سنه لم اجد له موضعا حتى خرجت له عاجا، فلما قلنا بظهران ذهب عمر لحاجته فقال: ادركني بالغزو، فادركته بالادامه فجعلت اسفق عليه ورأيت موضعا فقلت: يا امير المؤمنين، من المرأتان اللتان تظاهرتا؟ قال ابن عباس: فما كنت كلامي حتى قال عائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهما. باب قوله تعالى: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا. وبه قال: حدثنا عمرو بن عون قال: حدثنا هشيم بن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال عمر: اجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في الغيرة عليه، فقلت لهن: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، فنزلت هذه الآية.